اهلا بيكم يا احلى متابعين. النهارده معانا مغامره جديده هتعجبكم جدا ان شاء الله، مغامره مليانه بالتشويق والاثاره. قبل ما نبدا بقى تعالوا بينا نصلي على النبي في الاول في التعليقات وندوس على اللايك والشير علشان تدعمونا طبعا. وطبعا لو انت مشترك جديد لازم تشترك في القناه وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد من عندنا. لو وقع في ايدك ماس بقيمه 5 مليون دولار هتحتفظ بيه من غير ما تدور وصل لك ازاي وتستغل الظروف، ولا هتحاول ترجعه لصاحبه وتسلب الحراميه اللي سرقوه للشرطه؟ ده اللي بيحصل لبطل فيلمنا النهارده. تعالوا نشوف مع بعض هيعمل ايه. بيبدأ فيلمنا في غابة قريبة للمدينة، فكان في مجموعة من السناجب اللي بيسرقوا أغراض كتيرة من بيوت البشر القريبين، وعلى الشجرة بتاعتهم كان في جهاز ووكي توكي متعلق، واللي كان معلقه ولد صغير اسمه أوين. كان مصاحب السناجب دي أصله كان بيحب الحيوانات جدا. وفي يوم الصبح السناجب بتروح تتكلم وتعمل أصوات معينة عند الووكي توكي، ولما أوين بيسمعها في الجهاز التاني في أوضته بيصحى من النوم فجأة ويجري على الغابة. والسناجب كانوا بيحاولوا يقولوا له ان في واحد بياخد من الاغراض بتاعتهم والشوكولاته اللي اوين سابها لهم، فبيروح على هناك بسرعه وساعتها بيتفاجئ ان الشوكولاته مش موجوده، بس اللي اخدها ساب له مكانها توت بري، فهو باختصار بدله معاه. فاوين بياخده وبيرجع بيه على البيت وهو مش عارف مين الراجل الغريب ده. وعلى ما بيدخل البيت كان عيلته الكبيرة مامته وباباه واخته الكبيرة متجمعين علشان يفطروا، واخته بتتريق عليه انه كان بره على الصبح من غير فطار. ومامته بقى كانت جايبة مجموعة كبيرة من الدبابيب وبتبيعها في شنطة كبيرة، وباباه عمال يقول لها ان الشنطة مش هتاخد الكمية دي كلها، بس اللي في دماغها في دماغها. واول ما بتخلص وبتيجي تشيل الشنطة بتتقطع وكل اللي كان فيها بيترمي على الارض، وهو بيفرح لانه حاول ينصحها وهي ما اخدتش برأيه وعندته. ولما اوين مامته بتشوفه بياكل من التوت البري بتزعقله وتقول له بلاش ياكله لانها بتخاف عليه يكون النوع ده مسمم ولا في حاجه. بس اوين كان خلصه كله خلاص، ولما بيقول لهم ان الراجل المجنون اللي عايش في الغابه هو اللي سابهم له، واخته بتتريق عليه وتقول له هي اسطوره بيج فوت حقيقيه ولا ايه وهتطلع مصاحبه في الاخر. حتى باباه هو كمان بيستغرب لان اوين كان بيحكي على الراجل المجنون ده كتير مع انه عمره ما شافه. وبنفهم انه كان حاطط جهاز الووكي توكي في الغابه عشان اول السناجب ما يشوفوه يبلغوا اوين ويروح بسرعه على هناك علشان يشوفه ويتعرف عليه، بس مفيش ولا مره بيعرف يوصل في الوقت المناسب، كل مره بيروح بعد ما الراجل بيمشي. المهم ان بعدها مامته وباباه بيخرجوا علشان يمشوا ويروحوا الاجتماع بتاعهم، ويوم بيخرج العجله بتاعته من الجراج علشان يروح يوزع الجرايد زي كل يوم. وبيفاجئ باباه انه كان عامل في العجله اختراع جديد، جهاز قاذف على الكرسي الخلفي بيحط فيه الجرايد، واول ما يدوس على زرار الجهاز بيحرر الجرايد ويرميها قدام البيوت. والجهاز الحقيقه كان دقيق جدا، وكل مره الجرايد بتنزل على عتبه الابواب. وكمان كان مركب في العجله لوحه صغيره للطاقه الشمسيه بتولد كهرباء وموصل سلوكها بالعجله، واول ما بيدوس على زرار العجله بتتكهرب، واي حد غيره بيلمسها ويحاول يسرقها بيتكهرب على طول. ووالد اوين بينبهر باختراعات ابنه وبيشجعه انه يطور من نفسه. وساعتها مامته بتخرج من البيت وتركب العربيه علشان يتحركوا بعد ما بتقول ان هم هيتاخروا، وان ليلى اخته الكبيره هتكون هي المسؤوله عن البيت في غيابهم ولازم يتعاونوا مع بعض وما يعملوش اي مشاكل. وبعدها اوين بيدخل يكمل فطاره قبل ما يمشي وبيشوف صورته مع الكلب القديم بتاعه اللي مات من فتره، وين كان حزين جدا لفراقه. وليلى بتصبره بكلمتين قبل ما يخرج ويروح يوزع الجرايد، وين قبل ما يخرج بياخد شويه بسكوت في جيبه وبيمشي. في الوقت ده في مطار خاص قريب من المدينة بتوصل طيارة وفيها واحد اسمه بلاكي متنكر في لبس واحدة ست، وبيطلع انه زعيم عصابة وان هو اللي كان في الاخبار اللي في الجرايد بتاعة السرقة، وانه سرق ماس بملايين وكان مستنيه اتنين من مساعدينه. واول ما بيروح يتكلم معاهم عامل نفسه اعمى علشان محدش يشك فيه، رجالته مش بيتعرفوا عليه وفين وفين على ما بياخدوا بالهم منه، ورجالته كانوا اغبياء جدا. وبيعرفهم على الكلب اللي كان معاه واللي كان لابس طوق من الالماس، وده الالماس اللي اتسرق، وهو استغل الكلب في العمليه دي علشان يعدي بسهوله ومحدش يشك فيه. ولما بيسأل رجالته عن العربيه اللي هيوصلوا بيها بيتفاجئ انها عربيه قديمه ومكسره وكمان لونها بامبي، فبيتعصب وبيتخانق معاهم انهم ما جابوش عربيه تليق بيهم ويكون لها هيبه كهيبه العصابات كده. المهم ان ما كانش قدامه غير انه يركب معاهم، والعربيه بتاخدهم هم الثلاثه بالعافيه. في الوقت ده كان اوين بيوزع الجرايد على البيوت باستخدام الاختراع بتاعه اللي كان شغال زي الساعه، وكلاب الحي اول ما بيشوفوه بيجروا وراه وبيرموا لهم البسكوت اللي كان في جيبه وبينادى عليهم انه هيجي لهم بكره تاني. وكل الكلاب كانوا بيحبوه لانه كان بيعاملهم حلو. واليوم كان ماشي زي الفل لغايه ما بيتقابل مع شله العيال المتنمرين اللي بيطاردوه في الحي لغايه ما بيقطعوا عليه السكه على الكوبري، وديكسي زعيمهم بيروح يضربه وياخد كل الجرايد اللي كانت معاه ويرميها في النهر. وبالصدفه واحد من شلته بيدوس على زرار الجهاز اللي بيرمي الجرايد، وساعتها بيجي في ديكس ويهجم على اوين علشان ينتقم منه، وبيشيل العجله بحالها ويرميها من فوق الكوبري في النهر. وبعدها بيضربوا اوين ويمشوا، واوين بينزل عند النهر ويطلع عجلته اللي كانت اتكسرت وبيسحبها جنبه لغايه ما بيوصل عند استراحه قريبه. في
في الوقت ده كان بلاكي بيحكي لزمايله ازاي نفذ العمليه وسرق الالماس ده كله، وبيقول لهم ان في واحد جاسوس ليه هو اللي ساعده، وان كل اللي عليهم انهم يعملوه دلوقتي انهم يوصلوا الالماس ده وياخدوا نسبه في الاخر، ومش هيستلموا الفلوس غير لما يسلموا الكلب باللي معاه، وانهم لازم يكونوا في المكان اللي هيتم فيه التسليم في نص الليل بالظبط. ساعتها كان اوين واقف بيحاول يصلح عجلته لما بيشوف بلاكي وعصابته جايين ومعاهم الكلب، وبلاكي بيسيب الكلب معاهم ويدخل الحمام علشان يتخلص من تنكره ده. وهنا بيقابل اوين اللي بيدله على حمام السيدات لما بيلاقي متنكر وداخل حمام الرجاله على اساس انه اعمى يعني، وفعلا بلاكي بيدخل يغير هدومه وواحده كبيره بتشوفه وبتضربه. في الوقت اللي اوين بيشوف الكلب مع الاتنين التانيين بتوع العصابه وعمالين يضايقوه لما كان هيعضهم، فوين بيتدخل وبيعرف ان الكلب عطشان فبيروح بسرعه علشان يجيب له يشرب ويهوي الطوق من على رقبته شويه. وساعتها بلاكي بيخرج من الحمام بعد ما غير ولبس بدلته وبيزعق لاوين لما بيشوفه بيلعب مع الكلب، وبيزعق لرجالته وبيقول لهم يحطوه في العربيه، فبيفتكروه بيقول على اوين، ومره واحده بيهجموا عليه علشان يحطوه في العربيه، بس بلاكي بيزعق لهم ويقول لهم ان قصده على الكلب. ولما بييجوا يعملوا كده الطوق بيتقلع من رقبه الكلب وبيهرب منهم وبيجري على الغابه، وساعتها كلهم بيطاردوه وبيحاولوا يمسكوه، والكلب ده كان ذكي جدا وقدر انه يوقع بلاكي ويهرب منه بكل سهوله لما بيكعبله بخرطوم. وساعتها اوين بيلاقي الكلب جه وقف جنبه مش عاوز يمشي، فاوين بيخليه يهرب في الغابه بسرعه قبل ما العصابه تمسكه تاني. وفعلا الكلب بيجري في الغابه، وبلاكي وعصابته لما بييجوا يسالوا اوين عليه بيدلهم على الاتجاه المعاكس اللي الكلب مشي فيه، وبيقول لهم انه حافظ الغابه زي اسمه هيلاقوه ان شاء الله. وساعتها بلاكي بيهدده انه لو ما دلهمش على مكان الكلب هيأذيه، واوين بيقولوا انه هيساعده ويطمنه انهم هيلاقوه. وقتها كان الكلب مستخبي بين الاشجار، ولما اوين راح لحد وشافه بيجري عليه ويقول له يستخبى بعيد احسن، وقتها كان الكلب مستخبي بين الاشجار. في اللحظه اللي العصابه كانوا جايين وراه فبيشاور لهم على الاتجاه التاني ناحيه حيوان كان معدي بالصدفه وبيفتكروه الكلب وبيجروا وراه، وبيفضلوا ماشيين في الغابه لغايه ما بيتعبوا من كتر المشي، وبيلاقي نفسهم في منطقه مليانه بالعلامات التحذيريه، وبتطلع ان دي منطقه الراجل المجنون، وين بيحذرهم من انهم يتقدموا فيها علشان ما يكونش في خطر عليهم. بس بلاكي مش بيصدقه طبعا، وبيخلي واحد من رجالته يدخل المنطقه دي، ولما مش بيحصل له حاجه بيقفوا يرقصوا وبيتريقوا على اوين، وفجاه بتظهر مجموعه من السناجب بتهاجمهم وبتخليهم يهربوا بسرعه من المكان. وبعدها بلاكي بيفهم ان اوين ممشيهم في الطريق الغلط وان الكلب راح في الاتجاه المعاكس، وساعتها بيهجموا عليه علشان يضربوه، بس هو بيضرب بلاكي في رجله وبيهرب منهم بسرعه، وبيجري على صخره عاليه يتعلق في حبل كان معلقه عليها، وبيطلع عليها في ثواني ويقطع الحبل علشان ما يعرفوش يطلعوا وراه. وبلاكي بيهدده ان لما يلاقيه تاني هو والكلب هيدفعوا ثمن خداعه ليهم. وساعتها اوين مش بيهتم بكلامه وبيجري يروح للمكان اللي كان سايب الكلب فيه، وبيلاقيه لسه مستنيه فبياخده معاه وبيرجع للمنطقه بتاعه الراجل المجنون، وبيقول الكلب يستناه هنا وما يقلقش لان الراجل المجنون بيحب الكلاب زيه ومش هيأذيها. ولغايه دلوقتي ما كانش فيه اي اثر للراجل اللي بيقول عليه ده، وبمساعده الكلب بيقدر يوصل لبيت الراجل بس مش بيلاقيه برضه. وبعدها بياخد الكلب ويروح على الكوخ اللي هو عامله لنفسه في الغابه وفي جزء من اختراعاته ويخبي الكلب هناك. في الوقت اللي كان بلاكي وعصابته خرجوا من الغابه اخيرا ورجعوا عند الاستراحه، ولما بيشوفوا عجله اوين بيعرفوا اسمه ومدينته من البطاقه اللي كانت على العجله، وبيقرروا انهم يروحوا يدوروا عليه هناك. واول ما واحد منهم بيلمس جرس العجله بيتكهرب هو وبلاكي وبيقع على الارض، وبلاكي كان على اخره بسبب المشاكل والتجديره اللي تسبب له فيها اوين. اوين بقى بيسيب الكلب اللي قرر يسميه دايموند ببيت الشجره بتاعه ويقول له يفضل هنا علشان ما يكونش فيه خطر عليه لغايه ما العصابه يبطلوا تدوير عليه، وبيرجع هو البيت. وبلاكي كان في المدينه وقتها وعمال يدور على اوين ويسال على كل الاطفال اللي بيقابلهم، بس اللي بيستغرب له ان مفيش ولا واحد كان عارفه، زي ما يكون ملوش ولا صاحب ولا واحد حتى يعرفه. وفي الوقت اللي كان اوين في البيت بيتفاجئ ان دايموند قدام البيت، فبيدخله بسرعه قبل ما اخته ليلى تاخد بالها، وبيخبيه في الخزنه لغايه ما ليلى بتخرج من المطبخ، وفي لحظتها بيدخل بيه على اوضته وبيدخل يحميه. وليلى كانت كل ده حاسه ان في حاجه غلط لانها ما بطلتش عطس بسبب ريحه الكلب اللي كانت شماها، واوين بيتريق عليها وبيأكد لها انها بيتهيأ لها. في الوقت ده كان بلاكي قابل ديكس وبيسأله على اوين، ودي كانت فرصة ديكس علشان يأذيه وينتقم منه لأنه مش بيحبه وخلاص، لأنه كان مجتهد وذكي جدا. وعلى ما بيجي رايح لوين البيت كان اوين شاف خبر السرقة في الجرايد وعرف انهم بيطاردوا الكلب علشان الماس اللي على الطوق اللي في رقبته، فبيقرر ساعتها انه ياخد الكلب ويروح على قسم الشرطة، وبيخرج من البيت من غير ما اخته تحس بيه. وعصابة بلاكي بيوصلوا بعد ما هو بيمشي بدقيقة واحدة، العصابة بيحاولوا يدخلوا البيت علشان ياخدوا الكلب، ولما بلاكي بيخبط على الباب علشان يتأكد في حد جوه ولا لا، ليلى بتفتح له وساعتها بيسألها عليه، وهي بتقول ان زمانه ببيت الشجرة بتاعه في الغابة علشان يبعد الناس عن المنطقة بتاعته في الغابة. وقتها بقى كان اوين راح القسم علشان يبلغ عن الماس المسروق ويدلهم على الحرامية، بس محدش بيصدقه، خصوصا انه معروف عنه ان خياله واسع وقصصه كتيرة، فظابط بيفتكر ان دي قصة من قصصه الخيالية ومتوقعش ان يكون فعلا بيقول الحقيقة وان الماس معاه.
وبيخرج اوين وهو متضايق وبيقابل بنت زميلته كانت مروحه وشايله حاجات تقيله، فبيساعدها وبياخدهم منها يحطهم على العجله ويوصلها. بس بيلاقي في طريقه ديكس اللي بيتخانق معاه هو وشلته من المتنمرين وبينزلوا ضرب في اوين، اللي بيقرر اخيرا انه يواجههم ويدافع عن نفسه ويضرب ديكس لاول مره. وساعتها كان بلاكي شافه وبيطارده بالعربيه، واول ما اوين بيلمح العربيه جايه عليه بسرعه بياخد العجله وبيطير والكلب معاه وبيستخبى في شارع جانبي لغايه ما بيحس بالامان. وبعدها بيروح البيت ياخد سندوتشات كتير ويطلع الغابه بسرعه، وكانت العصابه بتطارده لسه. وبعدها لما بيروح بيت الشجره بتاعه بياخد طوق الالماس وبيخبيه، وبيقرر انه تاني يوم يروح للدكتور. بيلاقي ان دايموند متصاب، وبيتفاجئ بعدها بشويه ان الراجل المجنون اللي عايش في الغابه اللي كل الناس بتخاف منه بيجي ويقعد شويه قدام القلعه بتاعه اوين، وبيسيب له اسهم من بتاعته وبيمشي بعدها من غير ما يأذيه ولا حاجه. ولما بيرجع بعدها على البيت بيكلم مامته ويطلب منها انه يحتفظ بالكلب، بس هي بترفض علشان ليلى عندها حساسيه من الكلاب. وبعد شويه بيتفاجئ لما ليلى بتقول له ان اصحاب الكلب اللي هو لقاه كانوا هنا من شويه وبيدوروا عليه. وساعتها اوين بيترعب جدا وبيقرر انه يرجع يستخبى مع دايموند الكلب في القلعه بتاعته في الغابه. شويه واصحاب ليلى بييجوا بتخرج معاهم، واول ما بتمشي بلاكي بيروح يخطف اوين ويهدده علشان يقول له على مكان الكلب بسرعه، لان الوقت بيعدي ولازم يسلمه قبل نص الليل. وطالما انتوا وصلتوا معانا لغايه هنا اكيد لسه عايزين تعرفوا اوين هيعمل ايه، وهياخد الماس ده ولا هينجح في انه يسلمه للشرطه ويقبضوا على العصابه. فيلا بينا نكمل الحكايه، بس الاول لازم اللايك والشير بتاعكم، ويلا بينا نكمل القصه. بنرجع بقى ونشوف بلاكي هيعمل ايه مع اوين. فبيطلع مطوه وبيهدده علشان يقول له على مكان الكلب والالماس. وفي لحظه الكلب دايموند بيهجم على العصابه ويدي لاوين الفرصه انه يهرب، بس بلاكي بيطارده في الغابه ومعاه عصابته، وبيقعوا فخ من بتوع اوين في الغابه. ولما بيقع عليهم خليه نحل بتخليهم يطيروا من الغابه من خوفهم. وبعدها كان اوين في القلعه بتاعته بيجهز نفسه للمعركه اللي هتحصل بينه وبين العصابه، وبيعمل كام فخ، وكان عامل مدفع كور. اول ما بيقربوا من القلعه بيضربهم بيه، وما كانوش عارفين يستخبوا منه ولا يهربوا ولا يعملوا ايه. ولما الكور بيخلص بيرمي عجله من على التل، والعصابه بيتفاجئوا بيها وبيخافوا لانهم بيفتكروها فخ. بس لما بيتاكدوا ان الدنيا امان خلاص بيهجموا على القلعه ويدوروا على اوين، بس للاسف مش بيلاقوه. هو اي نعم كان مستخبي تحت القلعه، بس هم مش بيحسوا بيه في الاول، وكان هيمشي يدوروا في الغابه لغايه ما الكلب بيعمل صوت وبيكشف مكانهم. فبيضطر اوين انه يهرب بسرعه، وعشان يعطل العصابه بيشد حبل كان مربوط في شجره ويوقع عليهم شبكه فين وفين على ما بيعرفوا يتحرروا منها. وبعدها بلاكي بيدخل القلعه تاني علشان فاكر ان اوين مستخبي جوه هو والكلب. ولما بيفتح صندوق كان فاكر ان الكلب مستخبي جواه، بيتفاجئ بسنجان بيهاجمه بيخليه يهرب من المكان بسرعه. في الوقت ده كان الكلب تحت القلعه عمال يستفز بلاكي لغايه ما بيخليه يخبط نفسه بلوح خشب بيدوس عليه فجاه، فبيخبطه في ظهره ويخليه يكره الساعه اللي شاف فيها اوين. وزمايله كانوا في الغابه بيحاولوا يقبضوا على اوين، بس بيقعوا في افخاخ تانية، وبيرجعوا تاني لبلاكي يطمنوا عليه ويساعدوه. واوين كان كل شويه يظهر لهم يستفزهم علشان يطردوه ويفرقهم عن بعض علشان يعرف يتغلب عليهم. وبعد ما بيخلص من الاتنين الاغبياء دول بيرجع لبلاكي ويخليه يقع في كام فخ تانيين ويقعد على البوتاجاز الصغير وهو شغال. فبيتغاظ جدا من اوين، وكان مصمم انه يمسكه باي طريقه ويعمل فيه كل اللي اتعمل فيه ده والعذاب اللي حصل له. بس اوين مش بيكتفي بكده، ده بيفضل يستفزه اكتر ويهرب منه هنا وهناك، وبيطلع يستخبى فوق القلعه. واول ما بلاكي بيطلع السلم وراه بيوقعه على الارض. والاتنين الاغبياء كانوا فاكرين انه مستخبي في الغابه فوق الصخره اللي عليها الحبل، فبيجروا يطلعوا عليها. واول لما بيتمسكوا بالحبل علشان يتسلقوه بيتفاجئوا بكميه كبيره من الصخور بتقع عليهم. وبلاكي كان عارف مكان الكلب اخيرا لما شاف اوين بيطمن عليه والكلب واقع على الارض وبيتألم. فبلاكي بياخد حبل ويروح يربط بيه الكلب وبياخده علشان يمشي، بس اوين بيضربه بخشبه وبيتقاتلوا شويه لغايه ما بلاكي بيكتفه في كرسي وبيوعده انه هيسيبه هو والكلب لو قال له على مكان الماس. وفعلا اوين بيوافق وبيروح معاه المكان تاني في الغابه عند المنطقه بتاعه الراجل الغامض، وبيجيب له طوق الالماس اللي كان الكلب لابسه. بس بلاكي اول ما بيشوفه بيفتكر ان اوين بيضحك عليه وبيخدعه لان الطوق ده مزيف، وبيطلع ان الالماس حقيقي ببطن الكلب، وعشان كده طول الوقت كان بيتألم. وفي اللحظه اللي كان بلاكي بيطلع فيها السكينه علشان يطلع بيها الالماس بيظهر الراجل الغامض وبيضربه. بيركبوا مع الاتنين الاغبياء في المركب ابو عجل اللي كان على التل وبيزقهم، وبيفضل المركب يتحرك بيهم لغايه ما بيوصلوا المدينه ويعملوا شويه حوادث لغايه ما بيلاقوا نفسهم في قسم الشرطه. وبعدها بياخد الكلب وبيروح بيه مع اوين لغايه ما بيوصلوا البيت بتاعه. وساعتها ليلى بتساعده وتاخده على العياده البيطريه ويعملوا له عمليه ويطلعوا منه الماس اللي كان في بطنه. وساعتها اوين كان مبسوط جدا ان دايموند بخير وما حصلوش حاجه، والظابط بيجي وبيشكره جدا انه كان شجاع وقدر يسلم الحراميه دول، واهله كانوا فخورين بيه جدا. ولما اوين بيسال الظابط عن الراجل اللي عاش في الغابه بيعرف ان اسمه كارل وعايش في الغابه من سنين، من يوم ما زوجته ماتت في حادثه عربيه وهو اتصاب بحروق شديده وبيحاول ينقذها. ومن وقتها هو اعتزل الناس لانهم كانوا بيتريقوا على شكله اللي كان بيخوف. وبعدها اوين اهله بيسمحوا له انه يحتفظ بالكلب، بس هو علشان خاطر اخته عندها حساسيه من الكلاب بيقرر انه يسيبوا الكارل ويعيشوا سوا في قلعه اوين.
وفي النهاية بنتعلم إننا لازم نتعلم نواجه المشاكل، وما ينفعش نستسلم ولا نرمي المسؤولية على حد تاني. طالما أنا أقدر أغير بنفسي حتى لو كان التغيير اللي هعمله ده بسيط جدا، الخير مش هينتصر إلا لو كان أصغر حد فينا اتعلم يواجه الشر بشجاعة ويقضي عليه. وبكده يخلص فيلمنا وحكايتنا النهارده. ما تنسوش الدعم باللايك والشير للفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصلكم مننا كل جديد.